السلام عليكم. انا غادي نركب معكم هذه الاله ونوريكم كيفاش كتخدم. هذه الاله كتجي مع اربعة الاشرطة لاصقه، جوج كيلصقوا في l'appareil وجوج في الحيط. الحيط خاصو يكون ملس. انا حيت عندي الحيط حرش فشديت هذه الحكاكه هذه وبريك تحك يا ما تحك، حكيت غير البلايص اللي غنلصقوا فيهم الاشرطة كما كتشوفوا، حكيتهم طراسيتهم يعني حتى لصقتهم هما في l'appareil، عاد شديتهم طراسيتهم بواحد القلم وحكيت لهم البلايص ديالهم. هنايا حيدت دوك الاشرطة، حيدت لهم ديك اللصقه اللي غادي يلصقوا في الحيط، جوج كانوا لاصقين في l'appareil. هنايا صافي كنلصق بسهولة تامة. ها بلاصة ال prise من كيلصق كتلصقها مع الضوء، كتشعل من ديك ال bouton لتحت كيديروا لها الضوء هذه كاملين. وكان غادي نوريكم دابا كيفاش تقدروا تستعملوها. هذه هي l'appareil لتحت اللي كنت شريت ديك النهار وريتها لكم. دابا كملت l'ensemble ديال la salle. تعالوا نوريكم دابا الملاكمة. غادي نوريكم كيفاش كتخدم هذه الاله. اول حاجة بعدا كتركبوا الكوانتيس كيجي لكم هكا. هنايا من التحت كاين ال bouton باش كنشعلو، كنكونيكطيو بعدا مع الضوء. ال prise ديالها هو هذا، كنشعلوها كتشعل هذا الشكل هذا. هنا عندها البلوتوث ياك، تقدروا تكونيكطيوها مع الطابليت ولا مع التليفون. انا هنايا كونيكتيتها مع الطابليت، هنا مكونيكتيه. سمعوا الموسيقى غتسمع هنايا، تقدر تخدم هنايا. ما بغيتوش تخدموا مع الطابليت، بغيتو تخدموا الموسيقى اللي فيها هي النيت، كنوريكم على هاد البلوتوث هنايا. 1 هنا وكتبروا هاد الضواو فين كيشعلوا الضواو، كتضو ضربوا كتخدموا هنا، كتختاروا اش من mode بغيتو. هنا الموسيقى ديالته هو هاد الموسيقى كاينه فيها هي، وكتبقاو تتبعوا هكا. خذوها كتحيد stress زوينة.